عزيزاتي المتتبعات، السلام عليكم. أنا الشاف روز للطبخ والحلويات. اليوم بإذن الله جبت لكم تقسيم تاع 2 ملايين للأخوات اللي راهم يطلبوا مني 2 ملايين، يعني عندها طلب بكثرة. اليوم إن شاء الله نجيبها لكم. السيدة هذه قالت لك، الزوج نتاعها يتقاضى 2,800,000، عندها 3 أطفال، وقالت لك، وعندها دين في الحانوت تاع مواد غذائية، وعندها دين واحد آخر تاع 2 ملايين. قالت لك ودايره لمجة للأبناء نتاعها يقروا صغار، قالت لك دايره لهم 300,000. السيدة هذه هنايا راح نقسم لك إن شاء الله. وكانت طلبت مني وحداش الطالب، قالت لي ديري لي مشروع تاع المعقودة، درته لكم ديجا، درته من قبل، درتها على جالها، راه في القناة، اللي بغيت دخلي وشوفيه بإذن الله. إن شاء الله راح تعجبك، باسكو الطريقة اللي راني خادمة بها أنايا ما شاء الله ما شاء الله، اقتصادية ما عندها ما دير. هنايا راح نقسم للأخت هذه، وكاين بعض الأخوات ثاني، طرحوا عليا بعض الأسئلة، دوك نجاوبكم هنايا بإذن الله. هنايا دوك نخبرك قسمي أسهل ما يكون، كل واحد يمشي على حساب الحافة. هنايا انتي عندك 2,800,000، ملايين وثمانمية، انتيا حطي 2 ملايين قدامك، ديري 2,200,000 قدامك. هاي وين هذه 2,200,000؟ ديري لها هاك. أول حاجة ديري 600,000 مواد غذائية، كل واحد يمشي على حسابه حبيبتي. ديري 100,000 تاع بيت خزين، أنا دايما نقول لكم بيت الخزين، بيت خزين ينفعكم، بيت خزين ينفع ينفع ينفع. أيوا روحي هنايا ديري 400,000 400,000 خضرة، علموا ولادكم ياكلوا الخضرة أختي، علموهم ياكلوا الخضرة. دوك الحمرا غالي، قالك اللي بغى اللحم يتوحمل تزوجوا امه، من الأحسن، مشو كيما هاك. زيدي ديري 120,000 دجاج، وديري معاها 100,000 كفتة. شوفي شري اللحم، اللحم مطحون على حساب 100,000، والدجاجة التقسيم نتاعها. بغيتي تدخلي القناة تاعي كيما راني نتصرف هنايا، ادخلي الله يسهل، ولا دخلي في أي قناة واحدة أخرى، ليك الاختيار. أنا المهم نعطيك الفكرة العامة. ديري 200,000 تاع خبز، في هذه 600,000 تاع المواد الغذائية جيبي وحدة فرينة، راه دير 60,000 تاع 25 كيلو، عجني حبيبتي وديري منها كل شيء. وهذه 200,000 كي نقولوا حنايا لي مومون اللي تشري قلعي منها، ولا مومون اللي ما تشريش. هذيك الدراهم تاع الخبز تاع هذاك النهار اشريها لوليداتك حاجة، مثلا تستهلكوا 10 تيبانات في النهار، هذيك 10,000 زيدي عليها جيبي يا يورت، زيدي عليها جيبي لهم يا جي، يا جيبي لهم ليموناد، يا جيبي لهم، طون تخدمي به، يا جيبي، المهم انت يا دايما دراهم هذيك النهار، ذاك النهار اللي ما تشريش الخبز، هذاك النهار شري لهم بها، شري بها حاجة اللي تخدمي بها وجبة، ولا ديريها لهم كإضافات مع الماكلة. ديري 60,000 تاع حليب، كاع الناس راه تمشي بحليب شكارة، اللي باغي يتفرعن حبيبتي الله يسهل له. حنا الحليب ما راناش رضع، انا نديروه غير في القهوة، ولا درناش حاجة كي نقولوا حنا نسحقوها. وديري 60,000 بيض، البيض دوك راه البرد، ما يستهلكوش الناس البيض بزاف. ديري 60,000 تاع بيض هنايا. زيدي شا ديري ثاني، ديري 200,000، نقصي شوية، ديري 200,000، خاطش علاه كي راح تشري لهم من هذه 200,000 تاع الخبز، نهار اللي ما تشريش تشري صوالح، تشري كيما اليايورت، ولا تشري جي، ولا ليموناد، ولا تشري فرماج، ولا انت تعرفي كيفاش تتصرفي. الناس تخدم عقولها. 200,000 لومجة يا اختي، حنا بكري بمواتنا ما كانوا دايرين لا لومجة ولا خمجة، والدنيا قرات وكبرت وارتاحت ونجحت وما خصها والو، وكانت التغذية عندها ما شاء الله، ما يمرضوا ما والو. من نهار اللي درت لولادكم هذا اللونجة قالت لك، ما نعرف. ديري 100,000 تاع فواتير. دونك من بعد نحكي لكم على الفواتير. كاين واحد السيدة ما عجبهاش الحال، من كل شهر تنقصوا 100,000 ويعني ثالث من الشهور تلحقوا 300، تزيدوا عليها ولا 300 مباشرة وتخلصوا فواتيركم. ما عجبهاش الحال. دوك نوريكم انا لا فاكتور تاعي اخر شهر هذا تاع نوفمبر، لا فاكتور تاعي شحال، انا نعطيكم بالدليل ماشي نكذب عليكم ولا. ديري 200,000 تاع انترنت. انترنت انا ما نتبان لي الانترنت من الاحسن ديروا تاع الدار. هاي من يجوك 300,000 هذو زوج. الانترنت كي نقولوا حنايا، تاع الدار مليحة، اقتصادية. ماشي كل واحد يفليكسي وحده تجيكم بزاف. وخلينا من هذيك 10,000 ولا اللي نفليكسوها دائما بها بيبو ولا نقولوا زوج كلمات، يعني كاع السيدات يديروها. يعني من الاحسن السيدات يديروا كيما هكا. نجمع لحبيبتي ومن بعد نعطيك واحد الافكار ديريهم. وبعد الدين، هذا الدين هذا اللي كنتم ديروا فيه يا اختي، شري المواد الغذائية غير اللي تاكليها، وشري الكمية اللي تاكليها، ومشي على حساب دراهمك. donc انت شادك تشوفي تروحي تشري مواد غذائية ولا ما تشريش وحدي الكريدي. اكبر مصيبة للبيوت الجزائرية هو هذاك الكريدي. حسب روحها من دير الكريدي راهي ساجيه وراهي راح دير حاجة. شوفي الدراهم انت مشيها ماشي تمشيك، هذه هي تمشي وراها قسما بالله في سيمانه تكمل. يعني لو كان تخلصي 10 ملايين كاع هنايا المجموع عندك كاع، يعني هذا المصاريف كاع اللي كي تشوفي فيها عندك، راكي تشوفي فيها عندك 2,140,000. ها المجموع يعني كل شيء مجموعة. رجعنا نقرو على بالك والله اللي رجعنا نقرو. 2 ملايين عندك، 2 ملايين هاي وينه و140,000، تبقى لك ديك 60,000. 60,000 خلينا في بي بي فليكسي منها ب10,000. تدبري راسك. هاي وينه الباقي من 2,200,000. هذه هي تجي كيما هكا حبيبتي. شي يبقى لك دروك؟ تبقى لك ديك 600,000. ها 600,000، هذه 600,000 من الشهرية هذه تاع ديسمبر. ننصحك لله بعدي الكريدي، بعدي ال crédit، parce que الا تقعدي تدوري في الكريدي ما تعيشي وليداتك، والله ما تعيشي وليداتك. نصيحة لله، امشي بالطريقة اللي نقولها لك. هاي وين هذه 600,000 هذه دي اش ديري؟ نقولوا حنايا عطية كي نقول حنا الحانوت اللي راه يسالك وما تعاوديش تزيدي تكردي من عنده. روحي شري المواد الغذائية 600 من جهة واحدة اخرى، بلاصة اللي تكون رخيصه، ونقصي. دوري دوري كي تروحوا تشري المواد الغذائيه، دوروا بصوا على كل واحد يبيع بسومه. دائما روحي للارخص وشري عليه. هذه 600 الف اللي تبقى لك دروك في ديسمبر، هذه شا تروحي ديري بها؟ روحي يعطي مثلا يكون يسالك الحانوت، يكون يسالك 300 الف، اعطي المول الحانوت 300 الف تاعه وما تعاوديش تدوري به، ما تعاوديش تدوري بالكريدي. راكي تقولي عندي 2 ملايين، اعطيه 200 الف نقولوا، ها اعطي باش تضغطي على روحك شوي الشهر هذا باش تولي تخلصي دينك، من بعد ترتاحي. اعطي هذا تاع المواد الغذائيه، هذا الحانوت اللي يسالك الكريدي هذا، شوفي شحال يسالك واعطيه 200 الف. يسالك 200 الف اعطيها له، يسالك اكثر من 200 الف اعطيه داك ال 200، وما تعاوديش تكردي من عنده. من هاد المواد الغذائية اللي تشريها ب 600 ما تزيديش، روحي شري من جهة واحدة اخرى ما تشريش عليه. شي يبقى لك؟ يبقى لك 400 الف. ها 400 الف هذه راكي تقولي راهم يسالوني 2 ملايين، هذه 2 ملايين ولي كل شهر اعطي للناس هذو، اعطيهم 200 الف، 200 الف، اعطيهم 200 الف كل شهر. ودائما خلي 200 الف بجهه، ما تحسيش الدنيا كاع كيفاش دايره، الدنيا مفاجآت. هذه 2 ملايين، هذه 20,000 دينار جزائري، 2 ملايين، اعطي للناس من هذه 200,000. بغيتي توفريها في دارك، 200 على 200 على 200 وعطيهم دراهمهم. يعني 2 ملايين ما هيش كاع دين بالنسبة للانسان كون يحرص عليها، ما هيش دين. وهذه تاع الحانوت تاع الكريدي، وهذه 200,000 اللي تخليها بجهه، هذه 200,000 خليها بجهه. يعني نصيحة للاخت هذه، ما تعاوديش تكردي الكريدي هذا غير بعديه، نصيحة لله. يعني كنت بعدي هذا الحانوت تاع الكريدي تعيشي مرتاحة يا اختي. مشي غير حساب دراهمك، وكلوا ولادكم على حساب دراهمكم، ماشي كيما كنتي عند امك، كنتو بكري عند اماتكم كنتو تمشوا على حسابهم، ماشي اللوم جا والبن جا ومش عارفه تعطي ضروك. هذه 200 الف تروحي ديريها لهم جا يا اختي، روحي خلصي بها دين، ماشي تروحي ديري انت في مصيبتك. عندك الدين في الحانوت تاع المواد الغذائية وعندك دين 2 ملايين وتروحي ديري اللونجه للاطفال. وكلي ولادك كيما كنتي تاكلي عند امك المعاندة كاع، ماشي ملا. طيبي في دارك الصوالح، طيبي غير في دارك الصوالح، طيبيهم لوليداتك يقنعوا في دارهم ويشبعوا يا اختي. ولا هذا اللومجه وهذا الديونات، هذا مكان. ديري هذه الطريقة ان شاء الله وتشوفي لا ما ارتحتيش. يعني هذه السيدة هاي وينه كيما كتشوفي، ان شاء الله ان شاء الله اذا مشيتي بهذه الطريقه، ديري capture كيما كتشوفي هاي وينه وامشي بها. نصيحة لله، اعطي الحانوت تاع المواد الغذائيه. باش ما نطولش، عندي اسئلة واحدة اخرى. تبقى لك هذه 60,000، يعني المجموع كاع تاع الماكلة وكل شيء تبقى وبيت الخزين تبقى لك 60,000. هذه 60,000 خليها بجهه، واللي كل مرة فليكسي منها 10,000 انت ولا الزوج. راكي تقولي ابنائي صغار دراري، ديري الانترنت تاع الدار احسن لك، يعني باش نقص عليك. والفواتير كل شهر ديري 100,000. دوك انا نوريكم la facture تاعي انا الشهر هذا بالذات ها شحال جاتني، يعني واحد شروخ ثما. دوك من بعد نوريكم commentaire تاعها، قالت لك باللي كيفاش تقولي انا راح تجيني فايت 500,000 ولا مانيش عارفه. لا علاه انت استحفظوا على ارواحكم حتى في الطاقه واستحفظوا على ارواحكم. هاي وينه، دوك نوريكم. اعطي 200,000 هذا اولا باش ما تخلبطش عليك الامور. اول حاجة روحي لهذا السيد اللي سالك المواد الغذائيه، شوفي شحال يسالك واعطيها له. لا يسالك 200 اعطيها له كاع، يسالك اكثر من 200 اعطيه 200، وعاودي الشهر الاخر ثاني ديري له نفس الشيء، كملي دراما معاه وعاود. وهذيك ثاني تبقى لك 400,000. 200,000 اعطيها لهذو صحاب تاع 2 ملايين هم يسالوك، و200,000 دايما خليها في الدار. الدنيا ما تصحيش كاع مفاجآت، دايما نسيها 200,000 200,000 200,000، نسيها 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 نسيها، نصيحة لله نسيها. وهذه 200,000 تاع الخبز هي اللي حتسلكك هذه. وهذا الدجاج قطعية كما كنت تشوفوني انا نقطع، والكفته ثاني ديريها كرات صغار وبسطيهم هكا خبيزات وديرهم في المجمد. كي نبغي نخدم بهم نجبد، كي ما نبغيش نخدم بهم راهم قاعدين. وندير لولادي الوجبات اللي ما فيهمش اللحم باش تقتصدي، باش تنجمي تقدري تعيشي انت ولادك وتقدري تخلصي دينك. انتم تبغوا تعيشوا، انتم دراهمكم قليله تبغوا تعيشوا عيش البرجوازيه، يعني علموا ولادكم كيما كنتوا عايشين عند امهاتكم. ها هي وانا la facture تاعي دوك نوريها لكم انايا، ها هي شحال جاتني دوك نوريكم. ها يعني الاخوات اللي يقعدوا يتفلسفوا، ها هي راكي تقري فيها la date هذيك تشوفوا في القادمة اللي راح تجيني في 5 فيفري 2024. هاي وينه باش الاسم برك، هاي وين يعني نفس الورقه. هاي وينه جاتني 276,000، راكم تشوفوا فيها 276,000. هذا الوقت اللي قالت لك انايا كيفاش تقلعي لهم 100,000 كل شهر. ها هي وين نقلع انا كل شهر 100,000. ها هي وينه دوك وين تنخلصها؟ دوك نخلصها في شهر تاع ديسمبر انايا. ها الدراهم دوك اللي 200,000 اللي عندي نزيد عليها 100,000 يا اختي ونخلص 276,000 ويبقى لي صريف. يعني هاي غير على بالها راكم تشوفوا فيها انا، يعني كل سيده وتمشي على حساب دراهم راجلها. نصيحة لله ديري capture وامشي كيما نقول لك. انا عندي تعطي هادو 2 ملايين كل شهر تعطيه 200,000، ولا كي نقولوا حنايا احسن من اللي يقعدوا يتبعوا فيك. ولا الشهر اللي ومين تكملي مع الحانوت هذا، واللي كي نقولوا حنايا هذه 400 الحانوت هذا، واللي كي نقولوا حنايا اعطيه 500,000 ضربه واحدة وتبقى لك 100,000. يعني كي تكملي مع لقيتي يسالك 200,000 اعطيه الشهر هذا تاع ديسمبر 200,000، ومن الشهر القادم واللي صحاب الدين اعطيهم 500,000 وتبقى لك 100. هذا ما ديري الطريقه، ديري capture هنايا وروحي تمشي حبيبتي كيما نقول لك. كاين واحد الاخوات ثاني يسالوني دوك نجاوبهم باذن الله. كاين ها هي وين كان هذه الاخت قالت لي كيما كتشوف ال commentaire تاعها، قالت لي اللحوم، قالت لي في الشهر، قالت لي انا دايرة 400,000، قالت لي نشريها، قالت لي نشري سكالوب و les cuisses. قالت لي est-ce que نولي نشري ربع دجاجات بسومه تاع 100,000 ولا نشري كيما هكا 400,000 تاع سكالوب وتاع les cuisses؟ لا ننصحك لله شري دجاج. شوفي سكالوب يبيعهم لك غاليين، راهم يبيعوها كي pièces détachées تاع الواطه. ديري سكالوب يبيعوها لك بسومه، ولا الاخر سكالوب بالسومه، و les cuisses يبيعوهم لك بسومه. من الاحسن روحي شري دور بعض دجاجات بسومه كل دجاجه ب100,000 يا حبيبتي. شوفي قطعي les cuisses وحدهم، ها هي ربع دجاجات شحال يجي فيهم؟ يجوا فيهم 8 تاع les cuisses. هاي السردة الصدر عندك ربع صدوره، هي صدوره شوفي قطعي منهم، ديري les escalopes كيما نديرها في داري، زوج قطعيهم سكالوب يجيك يعني كميه، وزوج ثاني صدوره قطعيهم يعني مكعبات، قطعي منهم شوية طحني، ديري شوية كفته باش تخدمي بيها، تخرجي احسن من اللي تروحي تشري les cuisses وتروحي تشري هذوك les escalopes غاليين يبيعوهم pièces détachées يزيدوا فيهم. ديري كيما نقول لك تنجحي. كاين هذا السيدة قالت لك مثلا، قالت لي والله مشكورة كما تشوف ال commentaire تاعها، قالت لي والله يا اختي مشكوره. قالت لي غير كي خرجت دارت دارها وحدها، قالت لي وين راها دارها وحدها. قالت لك يعني ولات يعني افكارها ما عرفتش كيفاش تتصرف. راكم déjà تقروا في commentaire تاعها، انا موش قدامي. قالت لي يعني دخلت لقناتك يعني هكا فجاة لقيت القناة نتاعك بالصدفة برك. قالت لي عجبتني الافكار اللي فيها وعجبني التقسيم تاع الشهر. قالت لك زيدي، قالت لي وراني بديت بعد بديت بيت الخزين. قالت لي والمشكلة راني عندها زوج اطفال، قالت لي المشكلة راني نخمم في رمضان وفي العيد، يعني من فضلك قالت لي اعطينا افكار، يعني راه حارة. ما تحير حبيبتي ما والو، دخلي في قناتي ومشي كيما نمشي انا. اذا شتي روحك تحيري ما تعاوديش تتبعيني، اذا شتي حاجة ناقصاتك ما تتبعينيش، اذا ما شتيش روحك توفري ما تتبعينيش، واذا شفتي روحك ناقصاتك حاجة ما تتبعينيش. صدقيني كاين بزاف اخوات راكي تشوفي ال commentaire تاع هذه قالت لك الزوج نتاعها وندخلع كي نقولوا حنايا من شاف هذا يعني 2 ملايين ويعني وعرفت تعيش بها هي وليداتها وعندها les couches وعندها وعرفت كي تتصرف. شوفي ديري الطريقة اللي نمشي بها انايا باش تنجحي، ديري الطريقة، دخلي في قنواتي شوفي تبعي. يعني في الاكل ما نقدرش نفرض عليه parce que الاكل خليني اختياري، ادي افكار برك. يعني في النهار كاع نطيبوا بالدجاج ولا اللي كتبها ربي، وفي الليل ما اختي نديروا حاجة اللي بلا دجاج، نديروا حاجة اللي بلا دجاج واللي بلا لحم، نديروا الصوالح تاع المعجنات، نديروا يعني تعلموا كيما هكا. والله العظيم ما تحير حبيبتي ما والو، انا ثاني كنت كيما انتيا ودرت داري وحدي ويا وما كنت لا حيره لا والو، parce que انا كانت عندي خبره من امها، يعني كنت في دارنا déjà، يعني كي نقولوا حنايا نتصرف مع ما نعرف كيفاش ندير، و déjà عندها غير زوج ابناء يعني يحفظهم لك ربي، قادرة بزوج ابناء هذو مادامك كيما هكا دروك. شوفي الاخت هذه لهذا ال commentaire قالت لك اللي ما ديرش يعني الصوالح هما دراري صغار كي يكبروا ما عندها ما دير. يعني هذه هي نصيحة للاخوات اللي بغيت نعطيها لكم. والاخت هذه اللي درت لها التقسيم، نصيحة لله مشي بالتقسيم اللي درتها لك تعيشي مرتاحة، وبطلوا الدين هذا والكريدي من المحلات، بطلوا الكريدي يا اختي. سيده تمشي على حساب دراهم راجلها، وكل سيده تمشي على حساب عيشتها. علاه؟ parce que قالك اللي يبص الفوق يتعب كيما يقولوا الاخوات الشرقيات. يا اختي راجل ياخذ 2 ملايين يمشي على حساب 2 ملايين وتستحفظ، ما ندير لا دين لا كريدي كيما يقولوا. قالك باتي بلا لحم تصبحي بلا دين. ها نتوما لا تدخلوا للقنوات تشوفوا صحاب الهشتك والبشتك، تروحي تتبعي لي انت اللي جايبه المعين من المحلات، اللي جايبه لي بالك مصوره دار صاحبتها، بالك مصوره دار اهلها، بالك مصوره دار جارتها، راهم يديروا كاع كيما هاك. والله العظيم غير تعيشوا مخربطين في ريسانكم. كل سيده تمشي على حسابها، هذا مكان امشي على حسابك وتعيشي مرتاحة، وبطلي كيما قلت لك الدين. انت السيدة هذه اللي درت لها التقسيم بطلي الدين وتعيشي مرتاحة، هذا مكان. يعني اضعف الايمان نمشي على حسابي. والمشروع اللي درته لك يعني تاع المعقوده، راني درت لك المعقوده باش الاخوات كاع يستافدوا منها. معقودة ما شاء الله، جربيها ورجعي لي باخبار اقتصادية، عطيتك المقادير تماما، خدمي على روحك حبيبتي. وسي قال لك خدمة مع نصارى وقعد خسارة. انا نعطيكم يعني من الهضرة يعني هضره شعبية، يعني كاع نهضروها في ديارنا، ما نبغيش ندير لكم انا يعني حوايج يعني كي نقول حنا خارجه على اطار المجتمع وخارجه على من الاحسن السيدات يديروا غير كيما هكا. هذا مكان عيشي على سبك ترتاحي. وهي الاخوات اي استفسار راني هنايا، ونتمنى الاخوات يدعموني ب les j'aime، يشاركوا في القناة، والى الملتقى باذن الله.